السوداني يقول انه ينام معاهم وياكلهم ويشربهم، يوم نروح قبل ما اطيح واتعب والقاهم هلاكه. انا اول مره اشوف تيس صار له بلبس طويل، اول مره تشوفون ها؟ تشوفون هالدنيا؟ هذا سوداني مجوعهم جوعهم احساد لنا. لكن والله مشكلتك انت يا عويل. خلاص انساه انساه، هذا جاب لك واحده تاشيره. خلاص ان شاء الله انه يطلع، ان شاء الله انه يطلع اخر من ان شاء الله. الله يبارك فيه ان شاء الله ويطلع ان شاء الله جيد وهب ريح ان شاء الله. ولا تجيب واحد طويل وعتر وقوي، لا تجيب يطق ان شاء الله. جيب واحد مسكين حليه مشتغل له 3 سنوات في الخرد بعد. اي نعم زين زراعه زين يا ولد. خبره نجحنا احسن، خبره احسن في خبره. نجحنا يا ولدي. الله يبارك فيك. الله يبارك فيك. 3 سنوات في الخرج زين. واحد بقصنا الحين يوم طلبناه ورانا الفيزا وكل شيء، قال ابد شطر ويعرف كل شيء. انه كبير كبير بس ومدربح بس نجحنا بس. لا تجيب لي واحد كبير يطق له ويشلخ له. لا تجيب له 50 عمر. جيب لنا واحد عرج، جيب لنا واحد عرج زبدي بس. جيب لنا واحد، جيب واحد بيموت بس يموت عند اهله. لا يطق له بس. لا ان شاء الله يلا شيل الجول. يلا شيل الله الخير ان شاء الله. الحمد لله يا ولد. على الاقل تبر بوالديك ابوك ان شاء الله. ان شاء الله ما الا انت ويا عيالك ان شاء الله. اي والله ان شاء الله. خابر انت يا اخويا. خابر سوي لنا بهذلنا وطقك بعد انت مسافر ما ادري وين رايح انت. الو يمك خليت العقال. ما في فايده. المسك مسك عويل ويقول لنا شاله فوق وضربه بالبياله في راسه. سمعت. وانا بروح اصلي الا في وجهي. ايش ذنبك؟ ويشيلني فوق بالطبيب يضربني بشعره. مو بشعر طبوه. لا اله الا الله. تشوفون هاي عيالي؟ لا خلاص انساها الحين ما دام انها بيجي هالبكساني. خلاص ان شاء الله جعله خيره لنا ان شاء الله. نعم جعله خيره. يشيلنا ويحطنا في بطنه وفي غنمنا وفي تيوسنا ويعلفهم ياكلهم. نعم. ولا نبي ينام معاهم بعد ذاك السودان. ينام معاهم يحطهم مخدات لا ينام عليهم. الله بارك الله فيه. سوداني عز الدين هذا اسوء. لكن لا حول ولا قوة الا بالله. لا حول ولا قوة الا بالله. افتكينا من افتكينا. خله نقول الحمد لله على كل حال. الحمد لله. اشو انه على الاقل ضربني ما ذبحني. الحمد لله.